السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة دروس دعم ونصائح مفيدة. اليوم سنحل تمرين في مادة الرياضيات لجزء الهندسة. قبل ما نبدأ في حل التمرين ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في القناة. هذا التمرين يقول ABC مثلث قائم في A، حيث AC يساوي 12 سنتيمتر و AB يساوي 5 سنتيمتر. السؤال الأول يطلب إنشاء الشكل. السؤال الثاني احسب الطول BC N نقطة من AC حيث CN يساوي 3 سنتيمتر. D مستقيم يشمل N ويوازي AB يقطع BC في R. 3 احسب كلا من الطولين RN و BN. إذا السؤال الأول يقول إنشاء الشكل. لقد نشأت الشكل لكن ليس بالصحيح، تمثيل فقط، حيث AC يساوي 12 سنتيمتر و AB حيث 5 سنتيمتر، حيث يجب أن يكون المثلث قائم في A، أي الزاوية 90 درجة في A. السؤال الثاني يقول احسب الطول BC. بما أن المثلث قائم في A حسب نظرية فيثاغورس فإن AB أوتاري. السؤال الثاني حسب نظرية فيثاغورس AB أس2 زائد AC أس2 يساوي BC أس2. هذه حسب نظرية فيثاغورس. هذه النظرية نستعملها إذا كان المثلث قائم. فبالتعويض عندنا AB 5 سنتيمتر، إذا 5 أس2 زائد AC أس2 أي 12 سنتيمتر أس2 يساوي 5 أس2 يساوي 25 زائد 12 أس2 يساوي 144. منه BC أس2 يساوي 25 زائد 144 يساوي 169. لكن المطلوب هو قياس BC وليس BC أس2. إذن BC يساوي جذر 169 منه يساوي 13 سنتيمتر. إذن طول BC يساوي 13 سنتيمتر. السؤال الثالث يطلب حساب RN و BR. لدينا حسب المعطيات N نقطة من AC حيث CN يساوي 3 سنتيمتر. بالتقريب نعين N هنا حيث CN يساوي 3 سنتيمتر، و D مستقيم يشمل N ويوازي AB. مستقيم يشمل N ويوازي AB ويقول كذلك يقطع BC. إذن يقطع BC في R. إذن هنا R. هذا فقط شكل تمثيلي فقط. إذن المطلوب هو حساب الطولين RN و BR. نبدأ من الأول RN. 3 حساب الأطوال. لا تنسوا تنظيم الورقة أثناء الإجابة في الامتحان، أمر مهم جدا. حساب الأطوال RN و BR. إذا نبدأ من RN، نحسب الطول RN نحسب المعطيات. بما أن مستقيم D يوازي AB فإن يمكننا، وأيضا حسب المعطيات حيث النقاط A و N و C على استقامة واحدة وكذلك B و R و C على استقامة واحدة، فإننا يمكننا تطبيق نظرية التالس.
إذن حسب نظرية طاليس فإن CR على CB CR على CB يساوي CN على CA CN على CA ويساوي RN على BA. حسب نظرية طاليس CR على CB يساوي CN على CA ويساوي RN على BA. إذن هذه حسب نظرية طاليس. إذا نأخذ لحساب RN نأخذ CN على CA يساوي RN على BA. نعوض بالتعويض. إذا CN 3 سنتيمتر على CA و12 سنتيمتر يساوي RN وهو المطلوب على BA عندنا 5 سنتيمتر، منه RN يساوي 3 في 5 على 12 ويساوي 15 على 12 ويساوي 15 على 12 يساوي 1.25. ثم نحسب الطول الثاني هو BR. لإيجاد BR نحسب الطول أولا CR. نأخذ CR على CB يساوي CN على CA ونعوض. إذا CR على CB هو 13 سنتيمتر، قد وجدناه في السؤال الثاني 13 ويساوي CN من المعطيات 3 على CA على 12 منه CR يساوي 13 في 3 على 12. قيام بالعملية الحسابية نجد 3.25 سنتيمتر. ونعلم المطلوب منه هو BR وليس CR. إذن عندنا الطول BC يساوي CR زائد BR. إذن نعوض CB يساوي CR زائد RB منه CB يساوي RB المطلوب هو RB يساوي CB ناقص CR منه RB يساوي CB هو 13 ناقص CR وهو 3.25 فنجد 9.75 منه RB يساوي 9.75 سنتيمتر. لقد وصلنا إلى نهاية التمرين. أرجو أن تدعموني بالاشتراك والبارتاج والضغط على زر لايك إن أعجبكم الفيديو، وشكرا.